ونقول له السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، يا أكرم الخلق جئنا يوم ذكراك، والقلب بالحب والإخلاص ناجاك، نهو مدينتك الزهراء يدفعنا وجد وشوق وتحنان لرؤياك، كان اسمها يثربا من قبل هجرتكم فأصبحت طيبة من بعد لقياك. كان اسمها يثربا من قبل هجرتكم فأصبحت طيبة من بعد لقياك، كانت كثائر بلدان الدنا فغدت من بعد هجرتكم تزهى بدنياك، قد أصبحت حرما لما سكنت بها وروضة من جنان الخلد تهواك، تعطرت أرضها لما خطوت بها وصار مسكا سراها عند مثواك، من أرض طيبة نور عم عالمنا بشراك، يا عالم الإسلام بشراك، فما تجمل رسل الله من خلق ومن فضائل بعض من سجاياك، إنا نحبك عن بعد وعن كثب وما نسيناك يوما أو سلوناك.